ما بعرف، شكلها غير الضربة الكبيرة هاي. ليك خلينا نرجع خلص. ما بناية طارقين، شو طارقين؟ سألهم. ليك شو ضاربين بناي؟ شو ضاربين بناي؟ هلا نيسو بنعرف انت، خلينا نطلع. يا لطيف صوت الأمكا، يا لطيف يا لطيف. يا الله ليكو صوت الأمكا. الضرب اللي صارت من شوي ورا بيتي دغري بلعت الأرض لأقوم شوف ولادي قد ما كانت الضربة قوية. الوضع مخيف وما بيطمن أبدا. لا إله إلا الله. يلا روز حطيها تياب سميكة. يلا وائل وائل ماما فيق، لازم ننزل لتحت. بس تحت حبيبي شوي، بدنا ننزل لتحت نشرب مي وننزل لأنه أحسن. okay معلم، ننزل لتحت شوي، كلهم تحت، ننزل نقعد تحت شوي. okay حبيبي. روز ما تخافي، ايه اشربي مي. الساعة 3 الصبح. ايه هيدا منيح لإلك يا وائل، وعطيه شي سميك، بنطلون سميك روز. ايه ما في اونلاين بكره، ما في شي بكره. اجواء التهجير وحياة الله كله تهجر. شو اشبه سحرونا. هجرتونا انتو، نحن ما بدنا. مريم ما بدها تنزل، مريم كثير قوية. شو بتحب تخبرنا على الأجواء؟ قد ايه خفتوا؟ ما خفنا، مريحة جدا. وليه نزلتوا؟ حبنا نقعد مع الشباب. خفت أستاذ؟ أعوذ بالله. أعوذ بالله، مشان هيك قاعد هون. خفت؟ أعوذ بالله. هادي خفت؟ احكي لنا عن تجربتك اليوم، شو صار معك؟ صراحة باللوج نحن وضعنا هلا مثل ما شايفين، قمنا دغري ونزلنا. قالوا لي اماني صار معنا انهيارات صراحة، يعني شوفوا شوفوا كيف ما نزلنا. عرفنا شو بدنا نعمل. والله نزلنا مثل ما نحن بثيابنا صراحة. مايا شو وضعك؟ انا طالعة اشوف دغري. طالعة اشوف. قد ايه خفتوا؟ انا كثير، انا وناتي لوحدنا. ناتي خفتي؟ مرعوبين. مرعوبين. طون شو وضع؟ خايفين. رعب. إيه؟ شو الوضع ملك؟ هذا وضعي. مهجرين. مهجرين مع ولد كثير طيوب. تاليا خبري العالم انت شو حسيتي، خبريهم تعي. لقيت على صوت عالي بس كنت خايفين كثير. انا فكرت اول شيء storm انه متشتت. شو فكرتيها؟ فكرت تاليا، فكرت انه رعد. خبط الباب. شو فكرتي؟ فكرتي خبط الباب يا عمري حرام. قال فاقت مرعوبة، عم بيقول فاقت عم ترجف. وهاي الأجواء الحماسية هون. وائل عندهم هون ما في حرب، عندهم في fun. يعني لازم الواحد يغير جو، ما يحس شوي بالأمان، ما يضلوا خايفين أكيد. فالحمد لله هالشي الأولاد مش حاسينه. شو رأيك بالحرب يا عبودي؟ ما منيح. ما منيح؟ وائل تعا تعا وائل. وائل عم يعطي كورس لرفيقه. وائل تعال عندي. وائل شو رأيك بالحرب؟ خايفين؟ لا. أبدا؟ لا. إيه ليك الأمورة هون. I miss you. شو كيف وضعك بالحرب أنت؟ ما حلو. ما حلو؟ شو عم تحسي؟ ما سمعنا أصلا. ما عم تسمعوا أصلا، بس خايفانة؟ خايفانة شوي. رات شو وضعك بالحرب؟ ما في شيء. اه وهون مثل ما نكون شايفين الوضع football مع رفقاته. وضربة مرمى سفيان رحيمي والبرقاوي. وتاليا هون مع رفقاتها عاملة coach تاني، coach gymnastic. ليكو بشرفكم، ليكو تاليا. تاليا شو عاملة coach انت؟ أمرني انا يبرني. ومشكل بين سوسو sorry، شو اسمه؟ هلا صار سوسو. مصطفى. انت مصطفى؟ ايه؟ جنون الاولاد. مصطفى. فطسوا بعض. مشكل مشكل. وائل حل المشكل. ليك شو عم يعملوا ببعض؟ وائل هيك بتحل المشكل؟ هيك بنحله؟ يا اوه. مشكل boxing، عم يلعبوا boxing. قوموا بلا هاللعب. ساعدك. تعال تعال تعال، انا بدي اهرب ابني، بدي اهرب ابني. انا بدي وائل وائل. لا ليكو مجانين، ما حدا يقول لي في جنون، في جنون، الدنيا حرب. فطستوه فطستوه زيحوا. يا لا لا، طب ليه ليه عم تبكي؟ فينا نوقف اللعبة لانه وائل عور حاله؟ تعا ما بقى تلعب هيك، خلص العبوا football، ما بقى تبكي خلص. قوم بدي اخبركم يا جماعة، فتحنا محل اسمه Sky Rubber Spa. تفرجوا الاولاد شو عاملين هون. Sky Rubber Spa، فاتحين rubber. Sky Rubber Spa، Sky Rubber Spa. يعني انا والله هالولاد انا ما بعرف شو. وائل تخيل طلع هيك ونزل هيك، لوين رايح؟ شو في تحت؟ عبالي اعرف. وائل بجنينة عم بيقطف لنا ليمون، واقف على الشجرة، وعبد عم بأنقذ خيه. عملية الإنقاذ وصلت. هيدا الصغير الفصعون بده ينزل على الجنينة. انتبه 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 انتبه. حطوا على الأرض. يا هيدي خبرينا، هيدي شو بيقولوا يومياتنا بالحرب. نعم هاي يومياتنا بالحرب. نعم الحمد لله الأولاد ما حاسين بشي صراحة، الحمد لله. وائل وائل شو عم تعمل؟ ليكو ليكو، هو بس ليقطف حبيبته حيكبه، يعني يرجع يوزعهم ابن الكريم. وائل وائل انت عم بتقطف الجذوعة يا ماما. ماما لك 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 يا وائل بسرعة تعال، في حي هونيك. لك في حي ركضوا يا الله، بسرعة بسرعة يا الله. ليكو ليكو عم تمشي يا هونيك، شفتوها شفتوها هونيك هونيك هونيك. يلا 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 في حية مروة بسرعة ساعدينا وتطلع الحية ليون. يلا هات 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 بسرعة بسرعة، الحية حتيجي ليكم بسرعة. يلا على الليمونات. يلا وائل بسرعة بسرعة بسرعة. لا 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 يطلع وائل بالدور بسرعة، اهربوا اهربوا في حية جاي. يلا وائل برافو. خذ ال orange يا حبيبي. وين صارت الحية؟ إيه شفتوها هون صارت. يلا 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 بسرعة. لا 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 علقت ايده علقت ايده دقيقة. برافو مروان برافو برافو. تسلق الجبال. اطلع اطلع ما تخاف ما تخاف. الحية هونيك شفتها؟ برافو برافو مروان، الحمد لله على السلامة. هلا في بعد عنا عبودي. خليها حطهم هونيك حطهم هونيك. زيح حبيبي زيح شوي يا قلبي. يلا يلا ما برافو عبودي. يا الله شفتي ولا حية؟ بدي اشوف شو عم يعملوا، شو عم تعملوا بدي اعرف. عم يقطفوا حميضات. شو عم يعملوا؟ عم يقطفوا حميضات. حميضات. ارجوني ارجوني. لا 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 حبيبي شوي شوي. شو ها وين الحميضة؟ هيدول حميضة. هول ما حميضة. ولا ارجين الحميضة؟ مش حميضات هول. بلا بلا. بتتاكلوا؟ بيتاكلوا. كيف؟ بيسمموا هن. لا بدهم غسيل، بدهم غسيل. لا وائل لا. بسرعة بسرعة ظهروا، قلت لكم هيدي منطقة للخطر، حاطين بوابة ومقفلينها، كيف بتفوتوا هيك؟ يلا عبد. انا لقيت. منطقة محظورة هون. بسرعة اهربوا بسرعة بسرعة. تعالي يلا يلا تعالي، كثير في خطر ما هيك؟ رينا قد في خطر؟ في كثير خطر. يلا اركضوا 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 كلكم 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 كلكم. شو يا وقولة، جبت الطابة؟ وين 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 الطابة؟ وائل نزال. هاي سيارته لوائل الجديدة. يا عين لك شو هالسيارة الجديدة يا وائل، بس انتبه بالنزلة ما توقع. اعطيني الطابة. هاي اجواءنا بالحرب، الله يحمي الجميع. وائل خفف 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 خفف، دخيل الله حتوقع. وائل شوي شوي يا ماما. يا الله، وهيا بترجع لعندهم وبتشوف هيويا ما قبلانة ابدا انه يلعبوا الصبيان. هي اي رجعت وقعت هيويا. تعالي بسرعة اهربي اهربي، حيشوطوا الطابة على هيويا. يلا صبيان يلا يلا قبل ما تيجي هيويا شوطوا. واو سلطان اللعيب ابن الكوتش ابن اللعيب محمد حيدر بشوط الطابة. وهيويا بترجع بتفوت على الخط. هيويا مصرة جدا انه تنزع لهم اللعبة. إصابة إصابة إصابة، شو صاير؟ كيف وقعتوا؟ شو صار معكم؟ يي جنة هيويا، جنة هيويا، صار معها كريزة أعصاب. هيويا معصبة تنزع اللعبة للولاد، بدها تاخذ الملعب كله. والله هلا بعد طري سنة على هيويا بس. هيويا يمكن توقع دخيلك في حديد تاليا، انتبهي لها. وتاليا ال baby sitter تاعت هيويا. شو عم تعملوا انتو؟ لك بالحرب الاولاد جانيين عندهم قنابل مائية، قنابل مائية. لا ماما بقى don't. حلو، اجيني انت معك واحد. حلو، وليكوا شو عملتوا هون؟ كويس بقى بدنا نعمل face ال fire. نعمل face؟ Faces على شو هول؟ عم بتبيعوا بالونات مي؟ عندنا نحن هون سلاح، سلاح مائي، سلاح مائي. هلا اذا بطلقوا على حدا، إيه بس دقيقة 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 بس دقيقة بس عم بستعيروا. وائل شو هولي؟ وائل شو هولي؟ طيب ليه؟ فيني استعير بس واحد؟ بس هلا بعطيك، هلا بعطيك اياه، لك هلا بعطيك اياه. شو يا عين، ليكو شو اجاها cadeau لتاليا اليوم من ليليا. كثير كثير حلو، حبيت. على ميلادها لانه كانت امها مريضه. يا عمري انت بعقد بعقد شي كثير حلو. انا بدي اخذ وحده من تاليا شو عم تعملي؟ يا فقعي البالون، يلا فقعيه. ما بدك تفقعيه؟ طيب خليه واطلعي لفوق يلا. ايه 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 فكرة فكرة خليه لفوق. يلا. Oh my goodness، شو هالفكرة هاي؟ أجواء الحرب الحماسية يا جماعة، أجواء الحرب الحماسية. فيني انا اخذ وحده؟ شو عم تعملوا كلكم بالحمام؟ عم نعمل fire dumplings. شو عم يعملوا؟ يا انت بتعرف شو بيصير اذا عملنا هيك؟ يا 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 مين فات لجوا؟ في حرامي فات لجوا. مين في هون؟ يه مين في جوا؟ مين؟ في حدا فات وسكر؟ معقول في حرامي؟ في حرامي سرق البالونات. مين في هون؟ افتحوا لنا الباب، افتحوا لنا الباب. ييه حدا فيكم يعمل شيء ليفتحوا الباب بسرعة. انا كسروه؟ بس حرام، بس بتكون شوي عيب في عالم بقلبها بيكون. يي إيه بس في حدا سرق البالون فات لجوا، انا شفته بعيوني سرقوا البالونات وفاتوا لجوا. يلا اعملوا شيء بسرعة بدنا البالونات. يا الله بركي في شي هون. Oh my God، هون في شيء مخيف. لا روح روح، خاف شكلهم خافوا. سمعت صوت حدا عم يبكي. خافوا خافوا خافوا. خفتوا؟ يلا تعالوا بسرعة لبرا، بدنا البالونات. وين البالونات؟ وين البالونات؟ إيه زحات. هلا غيرناهم يا وائل، هلا ما بيأثر شوي، ما بيأثر شوي على الأرض، ما بيأثر. غسل إيديك، غسل إيديك. وين البالونات أخذتيهم؟